اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. سلام غزولاتي، سلام دوك الفحلات، هذوك الزينات اللي دائما ينتظروا اطباقي التقليدية. اليوم حبيباتي حبيت نشارك معكم الحفلة اللي درناها انا وخواتاتي، يعني كنتلمدوا كل عام يعني ونفرحوا بهذا المولود النبوي الشريف. بالمناسبة نقول لكم كل سنة وانتم طيبين. حبيت نشارك معكم الاطباق اللي وجدناها. كما كنتم تشوفوا وجدنا الحريره، يعني كل وحده واش راها طيب، يعني وحده طيب الحريره، وحده طيب المرقه نتاع الزيتون. هذه كما كنتم تشوفوا حنا درنا اللحم، غادي نديروا عليه الملح والقوام كما كنتم تشوفوا، راس الحانوت، كركم، حرور بارد، بزار. يعني مرقه الزيتون معروفة يعني بالقوام نتاعها عادي، لكن حنايا راح نوجدوها بكمية صغيرة لاننا 5 عائلات هنا و5 خواتات متلمدين في هذا اليوم الرائع. هنايا بعد اللي درنا القوام نفرغوا عليها كذلك شوية نتاع زيت، ونفرغوا عليها البصل المطحون كما كنتم تشوفوا. يعني راح تجي مرقه رائعة الزيتون بالكفته. غادي نفرغوا عليها كذلك الطماطم اللي طحناها من قبل ونخلوها تقلى. يعني نقلوا اللحم هذاك القوام الكل، يعني بصله مرحيه، طماطم مرحيه، زيت، قوام، يعني مرقه بالزيتون عادية. هنا يا حبيبتي بعد اللي تقلات المرميطه هنايا رحنا كما يقول لك نمرقوها بالماء. من بعد كذلك اللي بلعنا على الكيكوطه نتاع اللحم اللي مرقناه كما راكم تشوفوا، يعني نلتفتوا الان الى الكفتة. يعني وجدنا هنايا الكفتة ورحنا نكوروها على شكل كويرات، ودرناها كذلك هنايا مع الصوص يعني الطيب. كما قلت لكم كل وحده راها طيب طياب. ومن بعد كذلك كعينه كما راكم تشوفوا عمرنا كاس نتاع تاي، حطينا مع حبيبات نتاع كاطو باش نروحوا ونفرحوا ونزغرتوا ونلعبوا في هذا النهار المبارك، يعني بينا بولادنا. يعني جاء رائع رائع النهار، يعني مبروك رائع. وهنا كما راكم تشوفوا الحبيبات نتاع الحلوى اللي وجدناهم، يعني كل وحده وجبت معاها. يعني هذه هي فرحة المولود، لما تكون اللمة العائلية ويكون صلة الرحيم. هنا حبيبتي بعد اللي شربنا لاتاي نضنا كذلك مع طاجين الحلو. كما كنتم تشوفوا طاجين الحلو هنايا راه بالمشماش وبالبرقوق، راكم عارفين يعني طاجين الحلو. واللي يحب يعني يتفرج يعني كيفاه يوجد الطاجين الحلو عنده فيديو في الوصف، يحاول يشاهده يعني الفيديو كامل. بعد اللي وجدنا حبيبتي الطاجين تاع الحلو نمروا الان كما كنتم تشوفوا هنايا. حبيت نكمل لكم الطاجين تاع الحلو، جا رائع، جا بنين، جا شهي يعني، وجا معسل كما كنتم تشوفوه، زبيب يعني برقوق، مشمش، يعني جا طاجين يعبر عن نفسه، رائع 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 جدا. وهنايا حبيباتي كما كنتم تشوفوا هنايا وجدنا الدجاج، يعني وجدناه يعني الا كما يقول لك في الالومنيوم، هو جبناه من برا، نقول يعني ما طيبناش لداخل، الدجاج جبناه من برا. هنايا نمروا الى السلطة، يعني درنا مع هذيك الاطباق l'hors d'œuvre، درنا شوية نتاع الزروديه كما كتشوفوا، عندنا بطاطا هذه كلها مفوره وحدها، يعني الزروديه مفوره وحدها، البطاطا مفوره وحدها، كذلك الارز، يعني مع الاشياء الاخرى اللي نوجدوا بها l'hors d'œuvre هي كما الذرة كما كنتم تشوفوا. عندنا زيتون اسود، عندنا الطون، عندنا كذلك خيار، والمايونيز بطبيعة الحال هي سيده ال hors d'œuvre. يعني هذه هي المقادير اللي وجدناها باش نديروا الطبق نتاعنا نتاع l'hors d'œuvre اللي يتبع الزيتون والحلو، يعني يجي رائع رائع جدا. والأروع هي لمة الأحباب وفرحة كذلك الأحباب. يعني هذا الآن حنا نوجدوا l'hors d'œuvre، يعني نديروا كما كنتم تشوفوا الأرز، نفرغوا عليه المايونيز، نفرغوا عليه الطون، نفرغوا عليه يعني كل هذيك اللي شفناها في الفيديو، يعني طون، ذرة، رز، ونخلطوه مع بعض كما كنتم تشوفوا. يعني نحاولوا كلهم يعني هذيك المقادير نخلطها مع بعض. وهنا يا حبيبتي هذه الأطباق اللي وجدناها لفرحتنا اليوم أنا وأخواتي بمولود النبوي الشريف. كما كنتم تشوفوا يعني طبق الزيتون بالكفتة، عندنا الحريرة، عندنا العنب، عندنا كذلك هذه الكورنيات اللي ما بانوش في الفيديو، عمرناهم بالكفتة، عندنا طبق الحلو، وعندنا كذلك طبق ال hors d'œuvre. يعني هذو اللي درناهم في الفطور. وبالليل ختمناها حبيبتي كذلك ختمناها بالمردود وتنقطة والتمر تاع الزير وشوية نتاع رفيس. يعني هذه درناها في العشاء باش نفرحوا، يعني فرحة يعني كما يقول لك روعة بالمولود النبوي الشريف. هذا العشاء يعني اللي ختمنا به نهارنا اليوم، وبتنا يعني فرحانين، بتنا في زغاريت، بتنا في كذلك طبول، يعني تقاليد صحراوية. أتمنى حبيبتي يكون عجبكم الفيديو، وإلى فيديو آخر بإذن الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، وبدون أن تنسوا دعمي بجام والاشتراك، وبطبيعة الحال إلى اللقاء. فرشة ممتعة.